التاريخ يشير إلى أننا في كانون الأول، والحرارة تشير إلى 23 درجة في بيروت. أما هنا فالأجواء خريفية بامتياز، والكل يستمتع بممارسة هواياته تحت أشعة الشمس الخجولة، غير آبهين بالرياح التي قد تحمل بعض الأمراض جراء تقلب الطقس. صيفتين وهلا نحن بكانون وبعد الصيفية. حلو، مقبول، خرج الواحد يكزر ويروح ويجي، يعني شيء لا يبشر بالخير. يعني اذا ما شتت وصار شح يعني مشكله كبيره. ان شاء الله تيجي شتويات اكثر يعني. تشتت يا ستي بدها. حرارة الجو ستنخفض مساء السبت حتى صباح الاثنين، وسيشهد لبنان أمطار متفرقة وثلوج على مستوى 1200 متر. هلا مستمرين بارتفاع درجات الحرارة اليوم وبكره، ابتداء من السبت بعد الظهر تدريجيا تنزل الحرارة، والهواء اللي كان جنوبي شرقي وعم بجيب الكتل الهوائية الدافية بده يقلب ويصير جنوبي غربي، فهون ببلش نحكي بأمطار، بنحكي بعواصف رعدية وإلى آخره. حتنزل كميات كتير مقبولة، يعني تقريبا الثلج ممكن يكون مستوي ما بين 1004 أو 1003 وطلوع. يقال أن بين تشرين الأول وتشرين الثاني صيف ثاني، ولكن وعلى ما يبدو فإن الصيت لتشرين والفعل لكانون. إذن وبعد طول انتظار الأمطار ستهطل، هي هدية للبنانيين ليتمكنوا من الاستمتاع بأجواء عيد الميلاد. غيدة جبيلي، تلفزيون مستقبل.